أهلا وسهلا بيكم. النهاردة هوريكم ازاي نعمل مع بعض خبز الفوكاتشيا بطريقة بسيطة جدا وسهلة، وده يمكن من أشهر أنواع الخبز الإيطالية. قوامه بيكون هش جدا وتحس ان هو زي الإسفنج شوية، لكن في نفس الوقت مقرمش قوي من بره وطري جدا من جوه. هنعمله النهاردة تقريبا من غير عجن خالص، وكمان من غير ما نسيبه يتخمر وقت طويل في التلاجة. وهوريكم ازاي نعمله بشكله الأصلي، وازاي كمان نزينه بطريقة جديدة. يلا بينا على طول نبدأ. لكن لو كانت دي أول مرة تشوفوني أنا عالية، لو لسه ما اشتركتوش في القناة اشتركوا دلوقتي، وإذا عجبكم الفيديو لايك وشير. يلا بينا نبدأ. أول حاجة هنحضر الخميرة بتاعتنا. هنحتاج كوباية ونص من المية الدافية، وهنضيف عليها معلقة كبيرة من العسل الأبيض. تقدروا كمان تستعملوا السكر بدل العسل. بقلب العسل كويس لحد ما يدوب تماما، وبعد كده هضيف عليه 7 جرام من الخميرة الفورية، تقريبا بيكونوا معلقتين صغيرين أو معلقتين ونص. كمان بقلبهم كويس لحد ما اتأكد ان هما بدأوا يختلطوا، وهسيب الخليط ده لمدة من 5 ل7 دقايق لحد ما تبدأ الخميرة تنشط. ولما بلاقي طبقة زي الرغوة كده على سطح الخليط، ده دليل ان الخميرة بتاعتنا شغالة كويس، والخطوة دي كمان بتساعد الخبز انه يتخمر بسرعة اكبر. بعد كده هنجهز الدقيق. هنحتاج 500 جرام من الدقيق، تقريبا بيكونوا 3 كوبايات ونص. هنضيف عليهم معلقة كبيرة من الملح، وبنقلبهم كويس علشان يتوزع. بعد كده هنزل خليط الخميرة اللي عملناه مع بعض في النص بالطريقة دي، وهبدأ أقلبه كويس بالمعلقة الخشب لحد الدقيق ما يمتص السوائل بالكامل، وتتكون معايا عجينة متماسكة، لكن في نفس الوقت لسه بتلزق شوية بالشكل ده. في المرحلة دي هضيف زيت الزيتون. هحتاج تقريبا معلقة كبيرة من زيت الزيتون، ويفضل طبعا يكون نوع جيد، زيت زيتون بكر أو اكسترا فيرجن. وكل ما كانت جودة الزيت كويسة بتفرق جدا في الطعم. وبعد كده ببدأ أعجنها بإيدي بالشكل ده لحد ما تتشرب الزيت بالكامل، وهتتكون معاكوا عجينة طرية جدا وتحسوا انها لسه بتلزق في الطبق، لكن في نفس الوقت بتقدروا تتحكموا فيها. وهو ده القوام المظبوط لعجينة خبز الفوكاتشا، أطرى من أي خبز أو معجنات تانية عملتوها. لو موصلتوش للقوام ده، يبقى نوع الدقيق بتاعكم ممكن يكون محتاج معلقة أو 2 كمان من المية. خلاص كده أنا العجينة بتاعتي بقت جاهزة تقريبا. بلمها بالشكل ده، وهغطيها بطبقة من البلاستيك أو بفوطة مبلولة ومعصورة، وبسيبها لحد ما تتخمر وحجمها يتضاعف. هتاخد تقريبا من نص ساعة لساعة على حسب درجة حرارة الجو عندكم. وزي ما انتم شايفين كده العجينة بتاعتنا اتخمرت وحجمها اتضاعف تقريبا. وعلشان الخبز بتاعنا يكون قوامه مظبوط، لازم دلوقتي نشغل الجلوتين اللي في العجينة. فهنبدأ ناخد كل طرف من الأطراف وهنمدده بالشكل ده، وبنعمل كده بهدوء جدا علشان العجينة ما تتقطعش. وبنرجع تاني نتنيه على العجينة بالطريقة دي، وبنلف الطبق، وبنعمل الخطوة دي على الأقل 4 مرات. وزي ما قلت لكم خلي بالنا كويس جدا واحنا بنعمل الخطوة دي، علشان العجينة ما تتقطعش مننا، لأنها لو اتقطعت كده خيوط الجلوتين اللي في العجين بتتقطع، وكأننا ما عملناش أي حاجة. بعد ما بلم العجينة على بعض بالشكل ده، هغطيها وهسيبها تتخمر للمرة التانية لمدة تقريبا 30 دقيقة كمان. بعد ال30 دقيقة هنكرر عملية فرد العجينة بنفس الطريقة. ولو كانت العجينة لسه بتلزق جامد في ايديكوا او مش عارفين تتعاملوا معاها قوي، فتقدروا تبلوا ايديكوا بشوية من المية الباردة قبل ما تمسكوا العجين. اوعوا ابدا تستعملوا الزيت في المرحلة دي، لان الزيت هيعمل زي فاصل بين طبقات العجين، فالعجينة بتاعتكوا هتطلع مش مظبوطة خالص. هكرر خطوة الفرد دي تقريبا كمان مرتين، بين كل مرة والتانية 30 دقيقة. والخطوة دي هي اللي بتخلينا ما نحتاجش نسيب العجينة في التلاجة طول الليل، يعني يدوب ساعتين أو 3 بالكتير والعجينة بتاعتنا بتكون جاهزة. بعد 4 مرات من فرد العجينة بنفس الطريقة اللي وريتها لكم، بتكون جاهزة معانا بالشكل ده. هنبدأ دلوقتي نحضر صينية الخبز. أنا استعملت صينية مقاس 20 في 30. تقدروا تستعملوا صينية أصغر لو بتحبوا الخبز بتاعكم يكون سميك أكتر. هحط فيها كمية من زيت الزيتون تقريبا ربع كوباية أو أكتر شوية، يعني خليكوا كرمة في المرحلة دي. بعد كده هنقل العجينة للصينية. بنقلها بالراحة جدا علشان الهواء ما يخرجش منها. بص العجينة بتاعتنا مليانة هوا ازاي، ده دليل انها ارتاحت كويس جدا واتخمرت كويس جدا. ببدأ أفرد العجينة بقى في الصينية بالراحة لحد ما تاخد شكل الصينية. لكن لو حسيتوا إن قوام العجينة مطاطي شوية معاكوا أو كل ما بتفردوها بترجع تلم تاني، يبقى العجينة بتاعتكم محتاجة ترتاح شوية. فهتغطوها وتسيبوها ترتاح لمدة 15 دقيقة تقريبا، وبترجعوا تفردوها تاني فهتلاقوها بتتفرد معاكم بكل سهولة. بعد ما بتفردوا العجينة بالشكل ده هتسيبوها ترتاح كمان لمدة نص ساعة تانيين. في الوقت ده هنجهز الخليط اللي هنحطه على وش الخبز، وهو اللي هيديله طعمه المميز. هنحتاج عودين أو 3 من الروزميري، ويفضل إن الساق بتاعتهم تكون طرية مش جافة. ولو كان فيهم أي جزء جامد كده أو جاف بنشيله على طول، وبنبدأ نفرمهم فرم ناعم.
الروزميري من الحاجات المميزة للأكل الإيطالي عموما وللخبز ده بالذات كمان. بعد كده هاخد الروزميري وهحطه في طبق فيه معلقتين كبار من المية، وهضيف عليهم كمان معلقتين كبار من زيت الزيتون. وزي ما قلت لكم كل ما كانت جودة زيت الزيتون كويسة ده بيفرق جدا في الطعم. بعد كده هضيف عليهم معلقة كبيرة من الملح الخشن، لكن لو مش متوفر الملح الخشن فهتستعملوا نص معلقة بس من الملح الناعم، لكن يفضل طبعا استعمال الملح الخشن. هضيف كمان فصين توم كبار مهروسين وهقلبهم كويس. الخليط ده بيدي طعم حلو قوي للخبز، بس كمان لو حابين يكون طعمه بسيط جدا فتقدروا تستعملوا المية والملح وزيت الزيتون بس، وطعمه بيكون حلو قوي كمان. بعد ما العجينة بتاعتنا بترتاح كويس هنبدأ دلوقتي نعمل شكل الفقاعات المميزة لنوع الخبز ده، وهنغرس فيه أطراف الأصابع بشكل عشوائي، بس نخلي بالنا علشان ما يتقطعش أو يكون فيه ثقوب. بعد كده هنحط الخليط اللي عملناه على العجينة ونحاول نوزعه بشكل متساوي. الخليط ده بيدي فعلا طعم وريحة حلوة قوي للخبز. باحاول أخلّيه يدخل جوّه العجينة ويتوزّع معاها كويس على قد ما باقدر، بس باعمل كده بالراحة جدًا لإن العجينة بقت طرية أوي في المرحلة دي. وأخيرًا بقى باحب أدّي له رشة من الروزميري بتدّي له شكل وطعم حلو أوي. هادخّله فرن سخن درجة حرارته 190 لمدة تقريبًا من 25 ل30 دقيقة، أو لحد ما ياخد لون دهبي. عملت كمان واحدة تانية وزينتها بالشكل ده، كنت وريتكم طريقة التزيين دي في فيديو فطاير الدجاج، هاسيب لكم لينك الفيديو تحت في صندوق الوصف. بيخرج من الفرن بالشكل الجميل ده، واخد لون دهبي حلو أوي. هو أخد معايا في الفرن بالضبط 30 دقيقة. التسوية بتاعته ممتازة جدًا والقشرة بتاعته مقرمشة أوي من برّه. باشيله على طول على شبكة تبريد علشان البخار ما يخليش قوامه طري من تحت، وباسيبه يبرد على الأقل لمدة 10 دقايق قبل ما أبدأ أقطعه. وده شكل الصينية التانية اللي زيناها مع بعض. بصوا قد ايه شكلها جميل. الخضار اللي عليها ده بس مش مجرد شكل حلو، بيدي طعم حلو قوي كمان للخبز ده. خلاص كده انا سبت الخبز تقريبا 15 دقيقة علشان يبرد، وهبدأ دلوقتي اقطعه. وبصوا القشرة بتاعته مقرمشة ازاي. القشرة دي من الحاجات المميزة جدا لخبز الفوكاتشيا، مش قادرة اقول لكم ريحة المطبخ وريحة البيت كلها حلوة قد ايه. بصوا شكله جميل ازاي. هش جدا من جوه، والفراغات اللي جواه دي دليل كده ان الخبز بتاعنا مظبوط جدا. متأكدة لو جربتوه هيكون نوع الخبز المفضل عندكم، وخصوصا كمان ان احنا عملناه بسهولة جدا واخدش مننا وقت خالص. هوريكم دلوقتي صوص اللي اغلب المطاعم الايطاليه بتقدمه مع نوع الخبز ده، وهو صوص بسيط او ديبنج بسيط جدا، عباره عن كميه متساويه من زيت الزيتون والخل البلسمك. والخل البلسمك ده نوع من انواع خل العنب، فانا هحتاج معلقتين كبار من زيت الزيتون، وهضيف عليهم معلقتين كبار من الخل البلسمك، وهضيف عليهم كمان رشه من الفلفل الاسود. الصوص ده بيدي طعم حلو قوي وفعلا بيغير طعم العيش جدا. عايزة بس أوريكم قد إيه قوامه حلو جدًا من جوّه، وهش جدًا. العيش ده طري أوي، أوي من جوّه، والcrust بتاعته أو القشرة دي بتدّي له قوام حلو جدًا، وفعلًا مختلف. الخبز ده مختلف عن أي نوع خبز جربتوه قبل كده. قد إيه بسيط بس طعمه لذيذ جدًا. فلو مش بتحبوا الحاجات المسكرة وجنب الشاي أو القهوة، فالخبز ده هيعجبكم جدًا. هي دي كانت وصفتنا للنهارده، أتمنى إنها تكون عجبتكم وتجربوها، وبألف هنا وشفا مقدما لكل اللي هيدوقها. أشوفكم على خير في فيديو جاي إن شاء الله. باي باي.